بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباحكم بالخير البنات، صباح النور والسرور، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. واش راكم البنات؟ شراي الصحة؟ واش راكم مع هذه الاجواء؟ احنا راهي النووات عندنا، واش نقول لكم، والحيله والله غير كنت ما تخرجي ما تدخلي، وزيد البرد. المهم دار الحيل وخلاص. وباش نحيو ديك الروح هذيك، يا اما رانا نقربعو في الدار ونقلبو فيها، يا اما رانا في دورناها رواحنا. اليوم جاني على روحي نحوس نضربها بتدويشه، وانا دائما عندي الدوش، ندوش باش نولي نغسل هذاك ال baignoire تاعي. المهم الا كان لقيتو كش مخماج راه normal، بعدا راح ندوش ونعقب على دوشي من اللور. قلت فكرة له ما نشاركش معكم les produits اللي نستعملهم في الدوش تاعي، يعني واش ندير بالحاجة بالحاجة، و pourquoi pas، parce que عجبتكم الفكرة المرة اللي عقبت كيما نعتلكم الملح هكذا، كي نقول لكم حوايج هكذا ساعة ساعة تتبعوني ساعة ساعة. المهم وتقولوا لي ايه عجبتنا هذه الحاجة. المهم حبيت نعتلكم، يعني اللي يحب يدير ال bain ويدير يقلش روحه كيما نقولوا، كاين هذو ال baume de bain هذه ولا واش اسمهم. المهم هذه تلوحيها، هذيك الدويره هذيك تلوحيها في ال bain وتطلق لك الغازات. المهم تغلي كيما نقولوا، صورة كيما اسبرين هكذا، وتغلي هكذا وتطلق لك ال goût تاعهم. هادو اغلبيتها دعاية اللي ديرهم، تشتي كي ديرهم هكذا، ما قلتيهش انا خاطيني. وانا واش ندير؟ يعني راح نعطيكم، يعني نبدا باول حاجة هي الصابون البلدي هذا ولا صابون noir. المهم هو نفسه، هو عبارة عن واحد les produits هكذا كاين في الجزائر والمغرب، يعني باش ما نديرش حتى بسمو يعني حتى اشكال. المهم هذا ال produit كاين نستعملوه في الحمامات هذوك التقليدية تاوعنا، ديريه فوق لحمك وتستناي شوية كيما نقولوا في البلاصة، تقعدي غتستناي باش تعرقي باش تحكي. هذا يزرب، تخليه على لحمك تقريبا 10 دقائق وتسريغيه، تكبيه، تنحيه هذاك ال produit هذا اللي كاين، وتبداي تحكي بالكاسه، يعني نقول لك شغل عرقتي ولا. المهم يطير لك هذاك الوسخ الكل. يعني هذا ال produit هو الاول كما نقولوا زيت طبيعي على بها اللي يعجب. وكاين produit اخر اللي يتباع ثاني في سيفورا، لقيتو باللي نفس الحاجة، هذا مصور كيما gommage في حبيبات هذيك السوداء هذيك، بصح الدخلاني تاعو جاني كشغل الصابون البلدي تقريبا نفسه هكذا، بصح وش هي الاخر فيه رائحة جميلة مقارنة مع هذاك الصابون البلدي، شوية ريحته مش مليحة، فيها الزيوتات وذيك الحيله. هذا ريحته واش نقول لك تهبل. ديريها ثاني تخليه 10 دقائق وتي تمسحي parce que تحكي هكذا، parce que مصور كيما ال gommage، ومن بعد تريغي وتبداي تحكي ثاني نفس الحاجة، ذيك البشرة الطبقة الميتة هذيك، البشرة الميتة هذيك تطير وحدها، يعني ثم ثم. المهم هذو الزوج هذو ما درتهم هما الاولين، لانك تقدري تستعمليهم في البداية هكذا، يعني وين ديري bain ولا تدوشي هكذا تستعمليهم هما الاولين وتبداي تحكي بالكاسه تاعك. انا الكاسه تاعي راني لهوثتها باش ما تبانش، راهي انا مقعوره مسكينه. المهم حتى نشري واحدة اخرى. المهم شوفي لهوثها ما تبانش، والله ça fait longtemps ما بدلتهاش. المهم حتى ان شاء الله نشري واحدة اخرى. المهم هذو les produits ديريهم مثلا كي ديري bain ولا كيما نقولوا راح تحكي، كيما نقولوا راح تستعملي الكاسه. كاين produit اخر انك ما تستعمليش الكاسه، هو اللي كنت نعت لكم المرة اللي عقبت تاع اكسيون. هو عبارة عن ملح هكذا بصح مبلل، وتقعدي تذوبيه فوق اللحم تاعك كيما راكم تشوفوا. هذا هو، des fois تلقاوه، المهم تلقاوه في اكسيون، تلقاوه غير هذا الوقت، يعني راح تروحوا تلقاوه غير في وقت تاع النويل هكذا اللي يجيبوه. تلقاوه بنكهات كاينه. انا الاحمر شريته الاول، هذا السنة شريت ال rose، هذا في الاول ثاني كنت نشري اللون الازرق. المهم راح تلقاو الوان والباطات، شوفوا كبار، يعني يقعدوا لكم مده. هذا كي ديريه تكوني راح ديري غير دوش، يعني في الاول هكذا تبلي الجسم نتاعك وديري هذا الملح هذا، تهزي في يديك هكذا شوية وتقعدي ثاني تحكي وتعقبي على لحمك وكل، لازم يذوب هذاك الملح، لانه هذاك الملح هذاك هو اللي ياكل لك في البشرة، هو اللي حيقوم بالخدمة تاع الكاسه كيما نقولوا. وراه كاينه قدام وحده جربتها. وقالوا لي يعني vraiment راهو هايل هايل، يعني مش غير رايي برك، راهو حتى راي البنات. المهم سعره يدير 2,99 اورو، يعني تقريبا 3 اورو. بصح الباطه هذه البنات راهي فيها نظن 500 غرام، باطه كبيرة ما تصوروش. وانتم كي تهزوها تهزوها غير شوية ما بين اصابعكم هكذا، يعني مش المهم تهزي نصيب هكذا وتقعد، يعني vraiment راح تحكم لك. وبالنسبة les boîtes les couleurs هذو اللي على حسب الرائحه، لانهم كي تبدلوا البايط يعني راهم بدلوا الريحة تاعهم. مثلا الاحمر مش نفس الريحة تاع الوردي، الوردي راهو يهبل ريحته، ريحه الورود هكذا، وتخلي لك في لحمك واش نقول لك واحد الانتعاش. بعد كي تريغي هكذا وتخرجي تحسي شغل حكمتي الكاسه بلحمك، يعني صح، يعني باللي راهي كلاو كيما نقولوا الملح هذاك كلالك هذيك الطبقة هذيك تاع المكتسيش البشرة. ودوكا نروحو للعناية بالشعر ونصف جمال المرأة. يا حناني نص جمال الأمر كيما تلتيش بيه يا حناني كيما طالع. شو نقول لكم. المهم البنات حبيت برك نقول لكم يعني الشامبوان jamais تمشطوا شعرك كي تعودي مدايره الشامبوان، لازم تمشطيه كي عودي مدايره après shampoing. حبيت نهضر لكم على la gamme هذه الاولى، يعني الناس الكل جربوها تاع Garnier، ما جاتنيش يعني ماهيش واو، ماهيش يعني اللي تخلع. المهم مليحة بصح pas plus. كاينه ثاني هذه الماركة هذه اللي ممكن شفتوها، انا شريتها في واحد الوقت هذا كانوا مديرين بزاف فيها réduction، فيها shampoing après shampoing وال masque. طبعا la gamme هذه professionnelle ويعني vraiment تهبل شعرك تحسي فيه شعر تولي ترقد كيما نقولوا. المهم نهضر على اصحاب الشعر المكشرد، ماشي نهضر على الشعر هذاك اللي جذاب بلا عذاب، هذاك وحده. المهم ونعسلكم ثاني هذه la gamme هذه تاع Yves Rocher. هذه البنات خاصة مثلا بنتي مديره lissage brésilien، هذا لازم دير هذه la gamme les sans sulfate وهاد الحوايج، وباش يقعد لها هذاك ال lissage اكبر يعني مده، اطول مده كما نقولوا. وهنايا بعد ما خلصت شعري ونكمل له وندير له الماسك تاعي وكلش ونراغيه نشلو، هنايا نولي كساتك الجسم تاعي ندير اي gel douche. انا ها عندي الفا هذه كانوا مدايرين واحد الوقت هكذا ثاني réduction، شريت منها بزاف، وهذه هي اللي راغيت بها. المهم يعني وباش ما نكرهش منه كذا نبدل هذيك النكهات هذوك. وكان هذا هو الروتين تاعي، ان شاء الله يعجبكم. هو روتين العناية بالجسم يعني دوش، حبيت برك نشارككم بالمنتوجات اللي نستعملهم. لكن عجبكم فيديو ما تنساوش ديروا لي like، واللي اول مرة تشوف قناتي ما تنساش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلها كل ما هو جديد. ببقى لي غير نقول لكم انتهلاو في رواحكم وبسلامه والعافية. سلام.